مرحبا يا شباب. كلياتنا شفنا الأسبوع الماضي اللي صار بالمخيمات بإدلب، وصار فيضان وفاض المي وغرق المخيمات كلها. شفنا مقابلة على قناة سوريا عم يحكي مع حدا بهذا الموضوع. هي ما راح احكيها يعني بصراحه، يعني بالمنطق يعني ما فيني احكيها، ما فيني ليه احكيها. ليه؟ ما راح احكيها. يعني عندهم مشكله هم اهالي المخيمات؟ لا ما عندهم مشكله اهالي المخيمات. فنحن فعليا في ناس ما حبت تطلع من المخيم، هذا لازم نعرفه. في ناس ما بدها تطلع. يعني انا اليوم في ناس من اهالي المخيمات ما بدهم يطلعوا؟ ما بدهم يطلعوا، ما بدهم يتركوا المخيمات؟ لا ابدا. ليه؟ يعني في حدا عم بيقول انه اخي انا هون مرتاح، في حدا ما عنده بيت، يعني ما عنده بيت، ما عنده مكان ثاني يروح عليه. واللي الفئه الثانيه غير اللي ما عنده بيت؟ اللي ما عنده بيت هو خلص بيقول لك هون انا يعني خلص استقريت وماني حابب اغير، وصار عندي جيراني هون ونحن كل نهار رفقاتنا. في ناس مبسوطة، هي يا أخي مبسوطة قاعدة بالعراء بيجي عليهم ضبع بيهجم بياكلون أولادهم، بينزل ثلج بالتعال اللي نفضوا، بينزل مطر بالتعال أبوهم، بتصير عاصفة هوائية بالتعال اللي نفضهم. مبسوطين إن أخي قاعدين ما بدهم يطلعوا من المخيم، يعني ما بدهم يعني طبعا أنت يعني تجهز لهم بيت مثلا، مجهز لهم بيوت ومدري شو كذا، بقول لك والله ما بدنا نطلع، والله نحن أولدنا بالخيمة وبدنا نضل بالخيمة. يعني ما في حدا بيتمنى الشقاء، يعني في حدا يتمنى يقعد هيك قاعدة، يعني إنه في ناس ما بدهم يطلعوا، أوكي في ناس ما عندهم بيوت، أوكي بس إذا بتأمن لهم مكان أحسن أكيد بيطلعوا يعني. والله تعودنا، صار عندنا رفقات. اي والله صرت رفقات انا والقطيع الذئاب، يعني صرنا صحبه نحن وياهم، يعني كل شوي بيجوا بدهم ياكلوا اولادنا يعني يا راجل يعني. جيت من الرباط هيك ما صلينا ما اكلنا، نحن ما عرصات، نحن أب شفر يا رجل. نحن عرصات من 2011 14 سنه بالجبل، خروا على السوار، العالم صارت على كتافنا، السوان عم تبكي، اولاد عم يصيحوا يا الله، يعني شيء بجنن. نحن من 2011 شو لك شو نحن من 2011؟ نحن من 2011 على الرقاب من 2011 نحن شو اسمعك شر البلية ما يضحكوا. كلياتنا بنعرف انه في عدد من السوريين موجودين بمصر، ففجأة هيك فجأة يعني ما كان في شيء، فجأة من غير سابق انذار يطلع قرار بترحيل السوريين. لا شو سبب هالقرار؟ يعني ما حدا بيعرف شو سبب هالقرار يعني. طبعا الشعب المصري مغلوب على أمره، بيطلع بيحكي الإعلام تبعهم، شو بيحكي الإعلام تبعهم بيصدقوا يعني. فإنه في قلة قليلة عم تدافع عن السوريين، بس الأغلبية عم يهاجمون. الأغلبية يعني مصدقين اللي عم يقوله الإعلام المصري، إنه الأغلبية عم يقول لك إنه هن أخذوا أشغالنا، هن أخذوا فرصنا بالعمل، هن يعني مثل كأنه السوريين يعني صاروا شماعة لتعليق أغلاط الحكومة يعني عليها. أول شيء أولا مصر ما استقبلت السوريين، يعني الشعب المصري استقبل السوريين محبة فيهم، بس الحكومة ما استقبلتنا أو استقبلت الشعب السوري محبة فيهم يعني. لا لأنه هن أصلا يعني أخذوا مبالغ من الأمم المتحدة لحتى يستقبلوا السوريين، يعني ما استقبلوا السوريين وصرفوا عليهم من ميزانية الدولة المصرية، صرفوا على السوريين من المصاري اللي أعطتهم إياهم الأمم المتحدة، فما لهم أبدا من نية على السوري يعني. ثانيا غالب السوريين أخذين معهم مصاريهم، فتحوا محلات، فتحوا مشاريع، فادوا الاقتصاد المصري. مدينة 6 أكتوبر قبل 2013 ما كان فيها، كانت مدينة مهجورة، مدينة مهجورة. لما اجوا السوريين صارت كلها انسكنت، وكلها مطاعم وكلها شغلات حلوة. وهدول المحلات اللي فتحوها شغلوا فيهم يد عاملة مصرية، شغلوا المصاروي معهم، ما شغلوا بالسوريين. خلينا نسمع عينة من رأي الإعلام المصري بهذا الموضوع. انتوا لا، ده احنا عارفين القصة ايه. لا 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 لا، غير مقبول. وانا بقول تاني اهو، انا اطالب من هنا من هذا المنبر بان يكون في رد واجراء مباشر، حتى لو وصلنا الى ترحيل كل السوريين من مصر. ده امن قومي عندي
وعايش معاه بيخش الصيدليه بياخد دواء زي مدعم وبيبيعوا بنزين زي مدعم. مش انتوا عاجبكم النظام وعاجبكم الاخ اسمه الجولاني؟ ارجعوا بلدكم عمروها بقى. واحد بعت النهارده بعت يرد عليه يقول لي ما تنساش ان السوريين ساهموا في دعم الاقتصاد المصري. ايه الشاورما لا تدعم الاقتصاد المصري؟ هو انت بتفهم ازاي؟ شو الشاورما؟ الشاورما لا تساهم في الاقتصاد المصري. ليش بس شاورما؟ شاورما ومطاعم وكافة أنواع المطاعم وكافة أنواع المحلات وكافة أنواع المصالح. حتى على البسطة في ناس كانت تطبخ وتبيع على البسطة، كانت تطبخ وتبيع على البسطة وتطلع مصروفها من البيع على البسطة. يعني بس يوقف على البسطة يجيب أكل سوري، كل العالم تركض تاخذوا الأكل السوري. كوتونيل من أكبر الشركات المصرية صاحبها سوري، صاحبها سوري. هي ساهمت اقتصاد مصري ولا ما ساهمت؟ أول شيء هذا الشخص اللي طلع بدمشق وحكى عن مصر، هذا الشخص يمثل نفسه. يعني مو معقول مشان شخص واحد طلع حكى ثم انت تقلع الشعب السوري كله مشان شخص واحد حكى. هي اولا. ثانيا يعني اللي بيتهم من ازاز ما بيرموا العالم بالاحجار. يعني انت عم تحكي هل حدا يتجرأ يحكي على نتنياهو؟ طب انتم عندكم سفارة اسرائيلية من 30 سنة. يعني نحن على الأقل ما عندنا سفارة، ما عندنا سفارة سورية، ما عندنا سفارة إسرائيلية بدمشق على الأقل. يعني أقلها يعني. أساسا هي المظاهرة كانت مشان غزة يعني أولا وأخيرا. يعني الشخص هذا اللي طلع حكى شخص فلسطيني، وإسرائيل قصفت شو اسمه. أول شيء ما قصفت القصر الجمهوري، ثاني شيء قصفت الأركان. والدليل لما إسرائيل تجي تقصفك معناتها أنت عدو. لو أنت كنت صديق لهم ما بيقصفوك. هذا دليل إنه أنت عدو لإسرائيل، ما لك صديق لهم. لو صديق ما بيقصفوك. فللأسف في ناس كتير من الشعب المصري ساقوا وراء الإعلام ومصدقين هذا الحكي ومحملين السوري مسؤولية كل شيء، مسؤولية الفشل الاقتصادي، مسؤولية إنه ما في وظائف، مسؤولية كل شيء. حتى إذا أسعار الكهرباء غليت بيقول لك بسبب السوري. لا فشوف بس يروح السوري على مين بتكون تعلق شماعة. نشوف بس يروح السوري حتصير يعني مصر جنة يعني مثلا. حنشوف، تصير أيام وحنشوف. بنفس الوقت في قلة قليلة من الشعب المصري كان هذا رأيهم. المحترمين اللي المصريين عمالين يهللوا لهم وهتوحشونا وهتمشوا من مصر وخلينا نروح نبني سوريا معانا. احنا لما نرجع بلدنا هنكتب على باب سوريا ممنوع دخول غير المصريين. مين قالك ان انت هترجع؟ مين قالك اصلا ان انت هترجع يابا؟ مين قالك؟ هو مش معنى ان بلدكم رجعت لكم ان انتوا كمان ترجعوا لها. مفيش الكلام ده. هيهات هيهات، مفيش سوري هيطلع بره مصر. مفيش خروج من هنا، خليكوا. ايه يعني سوريين سوريا اتحررت ولا احنا مالنا؟ احنا ممكن قدامكم فرصة نديها لكم، بس تروحوا تسلموا على الناس وتيجوا، تروحوا تحتفلوا وترجعوا وتاخدوا معاكم 2 مصريين مرشدين عشان لو فكرتوا تفضلوا هناك يجيبوكم من قفاكم. طبعا في ناس كانت عم تقول لك انه هذا الحكي بس للناس المخالفين، بس هذا الحكي على ارض الواقع مو صحيح. في ناس معهم اقامات عم يقبضوا عليهم ويرحلوهم. واحد صاحب محل عم يقبضوا عليه ويرحلوه وما عم يعطوه فرصة يصفي بضاعته، ما عم يعطوه فرصة، بياخذوه دغري بيحبسوه بعدين ترحيل. عنده محل في بقلبه بضاعة في كذا، ما بيعطوه فرصة ليصفي بضاعته على الأقل. يعني هو بده يروح مو ما بده يروح، بس أعطوه فرصة لحتى يمشي. بالنتيجة نحن بالنهاية ناشد الحكومة السورية إنه هي تتدخل حتى تلاقي حل لهذا الحكي اللي عم يصير، إنه لازم تتدخل. من كم يوم بنفتح التلفزيون بنلاقي مقابلة لبسام كوسة، مقابلة تحت ضجيج الحرب اللي بتسميها أهلية، بجوز توزيع شهادات الوطنية وكذا. هذا معيب صار، كل سوري خسر. ضجيج الحرب اللي مو أهلية قصدك؟ اي ضجيج الحرب لنكون قلقنا منام سعادتك يعني مثلا. أرجو يعني ما كنتش قلقت منام سيادتك ولا. هي لا كانت حرب أهلية ولا بعمرك يعني ولا بحياتك كانت حرب أهلية. الحرب الأهلية شو تعريف الحرب الأهلية؟ هي اللي بتصور بين الطوائف، مثل اللي صار بلبنان. كل طائفة صار إلى جيش أو إلى ميليشيا بلشوا قتل بعض، أي اسمها حرب أهلية. أما لا أنت نظام الناس طلعوا اعترضوا عليه
ناس طلعوا ضده، عم بيقتل العالم مما كانوا. أي حدا معارض له شو ما كان جنسيته، شو ما كان طائفته، شو ما كان محافظته، ما بتفرق. المهم أي حدا بيطلع عليه يحكي عليه حتى لو كان من سلالة النبي، فهو بالنسبة له خائن ويجب قتله يعني. وهي الثورة شاركوا فيها، واسمها ثورة شاركوا فيها كل الطوائف، فشلون هي حرب أهلية وشاركوا فيها كل الطوائف؟ يعني يصير شي بدرعا يفزوا أهل الشام، يصير شي بإدلب يوقفوا مع إدلب، يصير شي بحمص يوقفوا أهل الشام مع حمص، يصير شي بإدلب يوقفوا أهل حلب مع إدلب. فشلون بقى حرب أهلية؟ شو الحرب أهلية فيها بقى؟ حرب أهلية شعارها واحد واحد واحد، الشعب السوري واحد. شلون يعني؟ وشو وينكم يا فنانين؟ وينكم انتوا كنتوا كل الوقت كذا، انتوا كل الوقت كذا. فبتبدي رأيك بقصة، بيقول لك انت شو دخلك؟ رأيك بيقولوا لك انت كفنان بتحكي رأيك، بقولك شو دخلك؟ لا، انت الفنان، انت اهم واحد انه يعطي رأيه هو الفنان. ليش؟ لانه الفنان له جمهور، الفنان مؤثر. يعني انت كفنان تطلع بتحكي كلام بيأثر بعدد كبير من الناس، فانت اسمك مؤثر، فانت اهم شيء تحكي. يعني انت كزلمة كمواطن عادي صوته ما حينسمع مثل صوتك انت، انه انت زلمة مؤثر، فانت تحكي. اهم شيء انك انت تحكي، وانت ما حكيت. في ناس كثير، ممثلين كثير كبار خسروا مهنتهم وخسروا شهرتهم وخسروا كل شيء مشان يوقفوا مع الحق، بس انت ما حكيت. انت هلا حكيت. بس بتعرفوا ليش عم يصير معنا نحن هيك السوريين؟ لانه ما عندنا مرجع. سوريا ما عندهم مرجع، تايهين. لو عندهم مرجع مثلنا كان ما صار هذا الهوس اللي عندهم. بس الحمد لله والشكر، احنا عندنا مرجع ونمشي ورا، وان شاء الله بلدنا نحو الافضل. قوم انهضوا وانت